انت طالبه كليه؟ مرحلة ثالثة. والقران عبالي طفله. لا. والله العظيم حتى لا. انت ليش مثلا ايش قد عمر جواز 18 ما اخذ لقاح، وبعدين بس ما مبين عليك. اي ناعمة. نعم. انت طالبه كليه مرحلة ثالثة؟ مرحلة ثالثة. لا والله لا. والله راح اصير 20، اي 20. علم النفس. علم النفس. حلو. هاي الجامعة، هاي الكلية مو اي واحد يدخل لها، ليش اختاريتيها؟ لان انا احب اقرا عقل الناس وهيك، احب افهم الناس وشنو يفكر. والله؟ والله شوف. انت شنو تهتم انت؟ كشفت. يعني. يعني انا اهتم بالرياضة، اهتم بامور السياسة، اهتم اي شو راح تحب تصير هيك يعني محبوب بين الناس واكثر شخص يعني شلون افهمك special بيناتهم، تحب تكون انه الانظار عليك، صحيح؟ اي واحد يتمناها. لا مو كلها، لا مو والله مو كلها. تعال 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 والله هنا هلا، تمام. شلون هالكليه بشكل عام، اجواء الكلية؟ حلوة، انا ممثلة الدفعة، انا مسويت لهم يعني الجامعة حلوة. لا والله. تخيل هالسنة وديتهم 10 سفرات يوميا زوراء والله. طلعت يوم. كلهم. ودراسة شلون لعب؟ مو احنا يعني شلون اقول لك، كل يوم خميس عندنا محاضرات قليله، نستأذن من الدكتور ونروح هيك. اليوم خلينا نشوف صراحة، انت مدام كبيرة فعلى اسئلة تهمش. اليوم الحاضر والغايب ما يمر، انت سمعين بهن؟ إيه. اللي يطلبون 50 ب 100 ب 100. لا. سمعتي بهالشيء؟ سمعت. ايه، شو رايك؟ والله هالشيء غلط صراحة، بس هي المتطلبات لازم. وتدري الذهب هسه ايش قد صاير غالي، يعني الحلقة بمليون صايرة. دعوه. تخيل. الحلقة بمليون. الحلقة والذهب، يعني اذا تريد تشتري شيء بخير ما يقل عن ال 6 ملايين 5 صراحة. يعني شيء مبين هذا سعره. ايه. يعني سعره 6 ملايين؟ اي والله. بس ها مالتي؟ بوجهة نظرك. والله بالمعقول. يعني 20 ب 20؟ 20. اي هيك. هذا معقول؟ اي هذا لا والله يعني قلت لك هي هاي يعني كل شيء غلا. اي ف اصعب موقف مر بحياتك؟ اصعب موقف؟ ما كل شيء صعب بحياتي، لا والله. كله سهل. لا والله. والله العظيم. شاطر كلش؟ لا اغش. لا. والله اغش. ايش صريحتي؟ لا شك بدي اكذب. لا والله. والله كلية حكومية؟ يا جامعة عراقية؟ لا ما هسه انفض يا معود. لا انا اشدهم. لا ما غشيت بالجامعة، ما غشيت بالجامعة، بالاعدادي غشيت. اي. لا والله. اي والله. والله غشيت هواي؟ اي والله هواي. لا والله. لا شلون نجحت؟ لا والله. بالغش؟ بالغش. اي والله ايش بيك؟ صريحة. كلش. ما تواجه انتقادات؟ اي عادي. عادي. ما يهمني، المهم اني ما اكون صريحة وياهم. بالرابع غشيتي؟ اوه. لا والله. أنا من الأول ابتدائي للخامس أنا أمي مديرة وتجيني الأسئلة. مو يصير الحكي هذا. ما يصير ما يصير ما يصير. ما يصير هذا الكلام. اي والله والله، يعني يعطوني المرشحات وانجح. اي مرشحات. اي مو الأسئلة. اي مرشحات. اي. ورابع خامس شلون عندك خامس؟ قلت لك يعني اغش. لا والله. اي والله. والسادس بكالوريا؟ لا ما غشيت. لا والله. والله. شلون العلم؟ بس غشيت، طبت وزاري وقريت ونجحت. لا والله. دور اول؟ دور اول. وزعي عالي معدلي. نعم. لو جيت فرصة تاخذين صوره مع شخص مشهور وناجح عراقي، وين ما تاخذين صوره؟ محمد عبد الجبار. اي. تحياتنا المحترم الفنان الكبير محمد عبد الجبار. لو جيت فرصة تاخذين 10 ايام، تاخذين واحد وياك، مين تاخذين وياك؟ من اهلك؟ خالتي. تحبيها هيك؟ اي احبها، تونس. والله ما اطلع ويا امي بس ويا خالتي. امك ما تطلع وياها؟ لا. لا والله. والله يسوون طلعه ما حلوة. لا والله. ليش خالتي نحسن او مش نحسن عفو؟ لا مو نحسن. شنو؟ بس تظل تفكر باخويا وهيجي وانا اتخبل. فخالتي تونس. شنو حلمك بالحياة؟ حلمي؟ والله يعني اتخرج وافتح مشروع خاص بي و brand. يعني هيك skin care وهيك اصير مشهورة. لا والله. تصير مشهورة مثلي؟ كلش. لا والله. والله لا شبيه. لا والله. انت احسن مني؟ لا والله مو، لا والله مو احسن منك انا، بس انا مو مشهور. حلو ان شاء الله تصير ان شاء الله. اي. اي شهرة حلوة مثلا؟ اي والله حلوة. والله. لا شنو؟ انا بعد متواضع قلت انا مو مشهور، شفتي؟ شفت؟ متواضع شفتي؟ شنو التواضع عندك؟ مو صحيح احسن؟ اي والله زين عشت ايدك. انت شنو نقطة ضعفك؟ نقطة ضعفي؟ ايه. يعني بشنو اخاف؟ يعني اكو نقطة ضعف مثلا انه نقطة ضعف عصبي، نقطة ضعف لا عليك. الفقد. ها؟ أنا افقد شخص. اي والله. يعني كلش. عزيز عليك. اي. كلش اخاف. منو خذلك بحياتك؟ خذلان معين؟ ما حد. اسوء صفة فيك؟ اسوء صفة؟ صريحة. مو حلو هاي صراحة. اي والله صريحة. حلوة. هسه صدمتيني بصراحة. اي، يعني اكو ناس تزعل مني لان احكي لهم الحقيقة. رسالة كتبيها بنية اذتك، صديقتك. ها؟ بنية اذتك بالكلية، رسالة توجهها لها. صديقتي احبها؟ رسالة توجهها شخص اذاك، بنية او ولد. شنو مضمون بالكلية؟ الرسالة؟ إيه. والله ما حد اذاني، خطية كلهم لطيفين. لا والله. والقرآن احبكم كلكم. لا والله. اي والله كلهم لطيف والله.